اخواتي السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ تنتمنى ان شاء الله تكونوا في صحه جيده. جيتكم اليوم غادي ندير لكم واحد الصباح، واحد مسبوسه كتجي روعه بنكهه الحامض، كتجي اكثر من روعه. تنتمنى ان شاء الله تجربوها. غادي نقدم لكم مقادير. عندي جوج بيضات بحراره المطبخ، عندي قرصه الملحه، عندي 7 ملاعق نتاع الحليب، 7 ملاعق تاع الزيت، 7 ملاعق نتاع السكر. انا نقص السكر حيت باقي بغيت ندير نسقي البسبوسه بالسكر سميتها. وعندي 7 ملاعق تاع السميده، وعندي خماره وحده، غندير خماره وحده، وعندي نكهه حامضه حكيتها وخليتها جانبا. غادي ننتقلوا الان ان شاء الله، غادي ندير كلشي في الخلاط باش يطرب ليا كلشي. بسم الله. غادي نخلي لي جيست هو الاخر ندير جوج بيضات. نطحن الكل جيدا. اخواتي بعد ما طحنت الخليط ديالي كيجي على هذا الشكل ابيض، طحنته مزيان. غادي نزيد ديك القريصات الملحه، نحرك جيدا، وندير هذاك لو جيست ديالي نتاع الحامض. تتجي هاد البسبوسه بنكهه الحامض. هذا غادي باقي نديرو حيت نبغي نسقي البسبوسه ديالي. صافي نخوض الكل جيدا كما كتشوفوا. ندير الخميره مع السميده نواشف بوحدهم. بسم الله. صافي، ونبقى نزيد شويه بشويه هكذا. بسم الله. اخواتي من بعد ما درت المول ديالي، درت فيه السميده كما كتشوفوا، دهنته بالزبده ودرت ليه السميده رقيقه على هذا الشكل. غادي ناخذ دروك المقادير ديالي، الخليط ديالي غادي ناخذه، وغادي نحرك مزيان جميع العناصر، وغادي نخويه في المول من الفوق لتحت كما كتشوفوا على هذا الشكل. نخويه الكل جيدا. اخواتي غادي ناخذ دروكا كما كتشوفوا الحامض ديالي اللي خليت من قبيله، اللي قلت لكم غادي نديرو في السيرو ديالي. غادي ناخذ نصف حامضه وغادي نعصرها. غادي ناخذ غير العصير ديالها، غادي نزيدو مع هذاك، نزيدو مع وناخذ نصف حامضه بغيت نديرو مع السيرو،
نصف حامضه مع السيرو، وهذاك النصف الاخر اللي عصرت غادي نديرو مع الماء ديالي اللي ديجا درت في الكاسرونه، ونحيد بطبيعه الحال العلف. ما نساوش العلف نحيدوه لانه تيمرر لينا السيرو ديالنا. ونوضعوا الكل في الكاسرونه. ناخذ كاس الماء ونصف كاس نتاع السكر. انا درت النصف الان والنصف درته مع بسبوسه، يعني في المجموع كاس نتاع السكر. نتوما لكم الاختيار، بغيتو ديروا كاس ديروه، بغيتو ديروا نصف كاس ديروه. اما هاد خديت الكوك وحمرته وخليته جانبا، هو باش غادي نزوق. الان غادي ناخذ كما كتشوفوا العصير تاع الليمونه اللي عصرت، غادي نديرو مع جميع العناصر مع داك الماء والسكر اللي درت في الكاسرونه، وغادي نحرك الكل جيدا. نحركو مزيان تينسجم ليا داك السكر مع داك الليمون الحامض. من بعد غادي ناخذ فرشيطه وغادي نثقب هذيك البسبوسه ديالي مزيان باش تشرب ليا هذاك، باش تشرب ليا من بعد ما ندير السيرو ديالي في البسبوسه. شرب مزيان كما كتشوفوا. صافي ونتسنى على السيرو ديالي. اخواتي انتما كتشوفوا السيرو ديالي ها هو وجد. المهم خص البسبوسه تكون بارده والسيرو يكون سخون، او العكس، ممكن نديرو بسبوسه سخونه والسيرو بارد هكذا باش ما تعجنش لينا البسبوسه ديالنا. صافي ونصفيها بالصفايه، نصفيها داك الخليط ديالي بالصفايه، ونوضع جميع الماء اللي درت هذاك السيرو ديالي كله غادي نديرو على البسبوسه كما كتشوفوا. راه كتشرب بسهوله، شربات ليا هذاك السيرو بسهوله كما كتشوفوا. نخليوها شويه تبرد. هانتوما كي تشوفوا شربات بسهوله. وخديت انايا هذاك الكوك اللي ديجا حمرته وغادي نزين به بهذا الشكل كما كتشوفوا. تزيين حساب على حسابكم، كل واحد تيزين على حساب الموجود عنده. ممكن تديروا كاوكاو محمر او اللوز محمر وزينوا به البسبوسه ديالكم، راه تيجي حتى هو روعه، تيجي زوين حتى في المنظر. انا درت الكوك حمرته، خديت شويه الكوك وحمرته وزينت به كما كتشوفوا على هذا الشكل. درت شويه في الوسط، انا كعجبني، وانتم غادي ديروا الشكل اللي بغيتو واللي يعجبكم غادي ديروه. انا غير تنوريكم الطريقه تاع التزيين، وانتم غادي ديروا الحاجه اللي غادي تجيكم هي هذيك. صافي غادي ندير الجوانب ما نساوهمش. هانتوما كي تشوفوا كي جات اروع ما يكون.
اخواتي البسبوسه ديالي كما كتشوفوا هي جات غزاله وروعه. زوقتها بشويه اللوز، داك الزواق شويه من الفوق بشويه اللوز. هانتوما كي تشوفوا جات اروع ما يكون. تنتمنى ان شاء الله تنال اعجابكم، وما تنساونيش من التعليقات ديالكم زوينه واللايكات وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد ديالي. وبالصحه والراحه، وتنتمنىكم تجربوها وبصحتكم وراحتكم. السلام عليكم ورحمه الله.